السلام عليكم. بغيت نحضر معكم هنايا les quiches اللي مالحين بحشوه اللي هي سهله. تابعوا معايا المقادير وطريقه التحضير. عندي هنايا 4 الكيسان ديال الدقيق. غادي نخلط النواشف هما الاولى. الدقيق اللي كنديرو به الحلويات. صافي، غادي ندير شوية ديال الخرقوم باش كتعطيني داك اللوين المذهب. غادي ندير هنايا رشه ملح. الملح كيبقى على حسب الذوق. عندي هنايا شوية ديال الابزار ولا الفلفل الاسود. غادي ندير هنايا شوية ديال الزعتر. غادي نحكوها هكا بين يديا. صافي، عندي عندنا معلقه صغيرة ديال الخميره الفورية. غادي نخلط مزيان هاد النواشف. من بعد غادي نضيف 4 الكيس، عفوا، 4 المعالق ديال الزيت. والكميه طبيعة الحال ديال الدقيق كتبقى على حسب عدد الافراد. صافي، هنايا غادي نبقى نخلط بالماء دافي، يعني على حسب دابا الجو راه بارد، نديرو الماء دافي غير شوية. غادي نبقى نخلط. كنضيف الماء شوية بشوية. نحيت المعلقة واستعملت ال fouet باش تساعدني اكثر. انا كنضيف الماء وانا كنخلط، انا كنضيف الماء وانا كنخلط حتى غادي تخفف العجينة ديالنا. العجينة هانتوما بعد ما كملت كتجي على هذا القوام هذا، ما تجيش خفيفة بزاف، ما تجيش ثقيلة. صافي، دابا غادي نمروا باش نصاوبوا الحشوه. هنا خديت واحد الكمية ديال الكفتة. صافي، غادي نشحرها غير واحد شوية. درت لها العطريه، ضيفوا اي نوعية العطريه كتعجبكم. انا درت هنايا الابزار، الملحة، شوية ديال البابريكا. صافي، غادي نشحرها مع الزيت هكا واحد شوية، نرجع معكم. صافي، هنايا العجينة خليتها تحت واحد شوية غير لما حضرت الحشوه. عندي هنايا الكفتة اللي حضرت معكم، عندي هنايا الفرماج حكيتو هكا، عندي الكاشير حتى هو حكيتو بشكل طولي، عندي هنايا الزيتون مقطع، زدت قطعته رقاق. صافي، غادي نبدا دابا نصاوب معكم. عندي هنايا هاد الاخر ديال les quiches، درت هذا نتوما غير بالزبده، بغيتو بالزبده بغيتو بالزيت، يعني على حسب شنو متوفر عندكم. صافي، غادي ندير واحد الكمية بحال هكا، وندير تقريبا 2 معالق حيت راه غادي يتضاعف الحجم ديالهم. متنساوش دايرين فيهم الخميره، نعمرهمش بزاف، يعني نخليوهم l'espace فين يخمروا. صافي، كتشوفوا يعني دغيا دغيا كتمشي هذه العجينة. صافي، غادي ندير واحد شوية هكا ديال الكفتة. غادي ندير هنايا شوية ديال الكاشير. الحشوه كتبقى اختيارية على حسب يعني اي حاجة متوفرة عندكم والحاجة اللي كتبغيوها. غادي ندير هنايا شوية ديال الزيتون مقطع هكا. صافي، غادي ندير الجبن مبشور. نتمنى ان الفكرة تكون واضحة. بغيتو ديروهم بالخضره، ديروهم باي حاجة. انا كل مرة باش كنديرهم، ولكن هاد المرة بغيت ننوع فيهم اكثر، ندير حاجة واحدة اخرى. صافي، غادي نعاود معكم واحدة اخرى بنفس الطريقة. غادي ندير نفس الطريقة الاولى، ندير هكا الكفتة. كلكم ديروا الصدر ديال الدجاج، ديروا الطون، ديروا اي حاجة متوفرة عندكم، ماشي بالضرورة ديروا هادشي اللي درت انا. صافي، نفس غادي نديروا الكاشير. غادي ندير شوية ديال الزيتون هكا مقطع. صافي، انا غادي نستمر بنفس الطريقة حتى نكمل الكمية اللي عندي كاملة، ومن بعد نرجع معكم. انا عمرت معكم هذه الكمية، غادي ندخلها الفرن، شعله عليه من التحت ومن الفوق. غادي نديرها على نار متوسطه. من بعد نرجع نكمل معاكم. الشكل النهائي ديال les quiches ديالنا، كي كتشوفوا، كيجيو خفافين وطيب. هانتوما ما تخليوش يتحمروا بزاف، كيجيو هشاشين وخفافين، ما تشبعوش منهم. الصراحة انا يعني عندي هاد الاكلة هذه عزيزه عليا بزاف. نتمنى الفيديو يعجبكم وبالصحه والراحه. الاشارة ان انا هنايا حطيت لي المقادير اللي صوبت معكم 15 حبه. اللي بغى يزيد اكثر كيضاعف المقادير. بالصحة والراحه، نتمنى الفيديو يعجبكم.